ورحمة الله وبركاته. خاوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة اف ثقة. وصلنا لكم هذا الموديل جديد، تفضلوا معنا اللي فيه زوج بيبان ouvrants كيما راكم تشوفوا خاوتنا، وعندك فيه deux points coulissants. l'armoire الداخل عندك فيها quatre étagères، حب يقول خمسة دفات. ال côté هذا كيف كيف quatre étagères، خمسة دفات كيف كيف. عندك هنا la tringle و côté gauche خاوتنا كيف كيف فيه quatre étagères plus خمسة دفات. ونقعدو مع l'armoire خاوتنا اللي فيها deux tiroirs تحتها كيما راكم تشوفوا. ن proposer خاوتي table de nuit ديالها، يعني حاجة ما شاء الله bien finie. ونقعدو مع le lit خاوتنا، le lit كيما راكم تشوفوا، تفضلوا معنا. عندك capitonnage تاعها بالتاج تاعها كيما راكم تشوفوا خاوتي، اللي فيه 1.60 sur 1.90. نزيد ن proposer لكم البوف ديالها، يعني حاجة ما شاء الله. ن proposer خاوتي coiffeuse تاعها كيما راكم تشوفوا، اللي فيها باب على اليمين وباب على اليسار، les tiroirs، يعني حاجة bien finie ما شاء الله. والسعر خاوتنا تاع la chambre هذه هي voici 18 مليون و500، وفيها مساعدة بالنقل والتركيب. ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. والبوف خاوتنا كاين واحد النقطة اللي حقها لكم، البوف هذا ماشي مع la chambre، هذا البوف السومة تاعو 650 ألف، يعني سعر ثابت. ومرحبا بكم معنا، وكما نقول لك جودة تستحق الثقة. سلام.